السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا ديما بصحه جيده يا ربي، ويلقاكم لا فيديو ديالي باحسن الاحوال. مرحبا بكم في قناه فاتي تيفي. كيف ما عودتكم ديما كنجيب لكم حلقات على مسلسل على غفله. اليوم غنقدم لكم الحلقه 24. كيف ما كتشوفوا انتهت لينا الحلقه في سعد وسونيا فاش كانوا كيهضروا. سعد على بالو بلي جابتو تاني سونيا تما باش تبدا تهضر ليه على العلاقه ديالهم. سعد اللي صافي انه قرر انه ينهي هذيك العلاقه اللي كانت بينه وبين سونيا، ولكن سونيا قالت ليه جيت على غرض اخر اللي هو اسماعيل، فانا خاصني نطالب بالحضانه، انا هي العمه ديالهم وانا اللي خاصني نديهم. فهادشي كله سونيا دارته باش اسماعيل يكون حداها. المهم تما انتهت الحلقه. غادي تشوفوا في الحلقه المواليه ان سعد غادي يوافق على داك القرار اللي قررت سونيا. فعلا غادي يصدموا فرح. سونيا غادي تمشي تطالب بالحضانه ديال الوليدات. وشنو غادي دير سونيا؟ كيف ما كتشوفوا انه في واحد الحلقه كانت سونيا كتسمع الفرح فاش كانت كتشكي على انور. كانت كتقول ليه بلي ما قدرتش انني نتحمل هاد المشاكل ديال هاد الوليدات كاملين، ما يمكنش ليا هادشي كله نتحمله غير بوحدي. فهي سجلاتها، هذاك الاوديو هو اللي غادي تعطي للشرطه، وغادي تقول لهم بلي هاد السيده ما قادراش انها تحمل المسؤوليه ديال هاد الوليدات، فانا عمتهم خاصني انا اللي غادي ناخدو. فعلا غادي تشوفوا ان فرح غادي تصدم، ما غاديش تبغي ان الوليدات يمشيو لها اسماعيل والياس. فهنا سوريا غادي تاخدهم ليها، وفرح غادي تبغي انها ترجع الخوت ديالها، ولكن ما عندها حتى شي خطه باش ديرها باش ترجعهم. فكيف ما قلت لكم ان سونيا غادي تاخد ليها الوليدات من بعد فاش غادي تديهم ليها. هنا اسماعيل غادي يخاف بزاف ملي غادي يشوف سعد، حيت غادي يمشي عندهم للفيلا، غادي يولي يخاف منهم بزاف. سونيا هنايا فين غادي تبدا تهدد في اسماعيل، وغادي تقول ليه الا قلتي لشي حاجه الاخت ديالك ولا العائله فانا غادي نصفيها الخوت كاملين. فاسماعيل كيف ما كتشوفوا هو كيمرض بزاف وعنده التوحد، فالولد غادي يولي خواف بزاف وما غادي يقدر يقول حتى شي حاجه. فعلا فرح غادي تولي تجي تشوف خوتها، واسماعيل غادي يبغي يقول ليها الحقيقه ولكن ما غاديش يقدر. فرح غادي تولي تشك، غادي تقول خوها به شي حاجه، كتهددو سونيا بشي حاجه، ولكن هو ما غادي يقدر يقول ليها والو. نرجعوا كذلك لموسى. من بعد ما قالت ليه إكرام باللي أمينة ما ماتش غير هكاك، أمينة راه قتلها شي حد، بين شي حد جاب الطوموبيل وقتلها. فموسى عاودوا ليه القصة من الأول. موسى غادي يولي يشك في داكشي اللي كانت قالت ليه إكرام. فعلا غادي يولي يقلب على الحقيقة باش يقدر أنه ينتقم للبنت ديالو. وكيف ما قلت لكم ان شاديه حتى هي عندها شي حاجه كتهددها سونيا. شاديه في الليله اللي كانت ضربت فيها امينه، فاش دارت امينه اكسيدون، فشاديه هي راها شافتها وكانت مع سونيا. فسونيا كيف ما قلت لكم كتهدد شاديه، باش كتهددها كتهددها بسعد. فهنايا كتقول ليها الا قلتي لهم الحقيقه شاديه وعاودتي لهم هذاك الشيء اللي كندير، فانا غادي نقول لهم بلي سعد ولدك نتيا، وسعد حتى هو معايا في الجرائم، حتى هو غادي يمشي للحبس. فهاد الشيء علاش الشاديه ساكته. الليله ديال فاش دارت امينه اكسيدون، شاديه شافتها وشافت السطوف فاش جا عند سونيا وقال ليها باللي صافي راه ما غاديش تعيش. سونيا قالت ليه واش ماتت؟ قال لها صافي راه ما غاديش تعيش. فهنايا شاديه قالت لهم شكون اللي مات. مازال غادي تشوفوا الحادثه اللي وقعت لامينه حتى توفات، مازال غادي يعاودوا لينا القصه كيفاش حتى امينه توفات، ولكن هادشي ما غادي يعاودوه لينا حتى غادي يلقاو القاتل الحقيقي ديال امينه. وكيف ما قلت لكم احبائي الكرام ان القاتل الحقيقي هو السطوف، صيفطته سونيا وقتل امينه. ولكن شكون اللي غادي يقول لموسى باللي البنت ديالو قتلها سطوف وسونيا؟ فشاديه. شاديه هي اللي غادي تجي عند موسى وغادي تقول ليه موسى بغيت نقول لك شي خبر.
غادي تقول ليه باللي سونيا راه هي اللي قتلت لك البنت ديالك امينه، وصيفطات السطوف. راه هذاك الشيء علاش شاديه كتخاف من السطوف وكتقلب عليه وكتقول لهم يعني فينا هو السطوف، عندكم سطوف يمشي لامينه عندكم. يعني هذا الشيء كله هي عارفه باللي السطوف خدام مع سونيا، ولكن شاديه ساكته حد الان مازال ما قالت والو. وغادي تشوفوا انها غادي تقول الحقيقه لموسى. فموسى من بعد ما غادي يعرف بلي سونيا هي اللي تسببات في الوفاة ديال البنت ديالها، فهنا موسى فين غادي يقول لهم وصل الوقت اللي غادي نفدي فيه دقتي. موسى غادي يبغي ينتقم من سونيا. وانتقلوا لإكرام. إكرام راه هدداتها سونيا، قالت ليها زعما إلا مازال قلتي شي حاجة يعني ما تلومي غير راسك. فمن بعد سونيا سعد يعني ما بقاش بغاها ونهى هذيك العلاقة. فشنو غادي تقول؟ غادي تجي تاني الإكرام، وهاد المرة غادي تبغي تصفيها الإكرام، ولكن غادي تشوفوا في الحلقات المقبلة أن سعد غادي يدافع على إكرام. وإكرام غادي تشوفوا أن مازال غادي تخرج من الدار ديالو، مازال غادي تواجه مشاكل كثيرة، ومازال غادي نشوفوا إكرام اللي غادي تمشي عند عبدو، مازال غادي نشوفوا أنها غادي تخدم عند عبدو، وسعد اللي غادي يبدا يقلب عليها وغادي يلقاها لأن سعد واللي كيبغيها بزاف. وشفنا ان ادريس اللي عاود الحقيقه لانور وقال ليه باللي سونيا يعني عندها واحد الفيديو كتهدد به اكرام، ولكن انور مشى واجههم. ولكن شنو قالت ليه سونيا؟ قالت ليه الا اتصلتي بالبوليس غادي نقول لهم باللي سترتي على خوك، يعني ديك الجريمه غادي يشدوك البوليس. فهو سكت. وغتشوفوا فرح غادي تكتشف مازال باللي انور يعني ساكت وما قال حتى شي حاجه، وما قالش ليها باللي دريس هو اللي ضرب سعد. غادي يبقى فيها الحال بزاف. وفرح غادي تشوفوها ان غادي تكتشف الجرائم اللي كدير ثريا، هذيك السيده اللي جات عندهم وقالت لها فرح باللي عندك مشكل في الكلاوي. فتما بدات كتشك فرح. ففرح هي اللي غادي تكتشف ان ثريا كتاجر في الاعضاء ديال الناس. ثريا منين غادي تعرف هاد الحقيقه وغادي تعرف باللي فرح يعني باغا دير لي هاد المشكل، فتوريا غادي تقرر هي وسونيا انهم يقتلوا فرح. وكيف ما قلت لكم ان سونيا فاش كتعرف باللي شي حد عرف الاسرار ديالها يعني كتبغي تحيدو من الطريق ديالها. فغادي تشوفوهم ان غادي تمشي فرح حدا البحر، وثريا غادي تدفعها، يعني غادي تمشي هي وياها لتما وغادي تدفعها. وغادي تشوفوا ان فرح يعني غادي تطيح في البحر وغادي تغرق، ولكن غادي ينقذوها. المهم هادو معظم الأحداث من مسلسل على غفلة. شكرا لكم أحبائي الكرام، مع السلامة.